بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. ألف تلك آيات الكتاب الحكيم هدى ورحمة الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. أحسن الله يفتح عليك. ألف تلك آيات الكتاب الحكيم صدقي هدى ورحمة الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. لا شك فيه. بارك الله في عمرك يا شيخ عيدي. الله يفتح عليك يا شيخ عيدي. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. سبحان الله. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن الله يا شيخ عيدي، الله يفتح عليك، الله يفتح عليك.
ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل ومن الله يفتح عليك يا شيخ عيدي، ما شاء الله بارك الله في عمرك. أولئك لهم عذاب مهين. الله أكبر. أولئك لهم عذاب وإذا أنت قاري أول في كل عالم ما شاء الله يا شيخ عيدي. الله عظيم جدا ما شاء الله بارك الله في عمرك وصوتك وجمالك. فبشره بعذاب أليم. وبشره بعذاب أليم. فبشره بعذاب أليم. فبشره بعذاب أليم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات
قاري أول، أنت قاري أول في كل عالم ما شاء الله، بارك الله في عمرك يا شيخ عيدي. خالدين فيها خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم. وهو العزيز الحكيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم. وهو العزيز الحكيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم. بارك الله في عمرك وصوتك وجمالك يا شيخ عيدي. الله يزيدك ان شاء الله. جميل وجمال. خالدين فيها خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم. وهو العزيز الحكيم. أحسن. خلق السماوات
خلق السماوات بغير عمد فنان وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم هذا خلق الله هذا خلق الله وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم هذا خلق هذا خلق الله هذا خلق خالدين فيها خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم وهو العزيز الحكيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم خالدين
جميل جميل. خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم. هذا خلق وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم. هذا خلق بل الظالمون في ضلال مبين. لا لا
علم الإنسان ما بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف सुअर मोड़ा ना तुम अतेरे की अदान हो
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى كامل إن شاء الله. للمتقين